مرحبا بكم في cuisine عفاف. اليوم باش نعمل لكم gâteau marbré. حضرت 125 غرام زبده، 200 غرام سكر بودر، 250 غرام فرينه حطيت فيها sachet، 3 بيضات عملت الاصفر وحده والابيض وحده، 6 مغارف حليب كبار، لان هنا 3 sachets vanille، حطيت 150 غرام شوكولاته حطيتها توا bain-marie مش تتحل. باش نبدا بالبياض، البيض مش ما يفسدليش الواحد. باش نخلط الزبده والسكر نردو كريم. باش خديت بياض البيض باش نحط له pincée de sel، شويه ملح، ونخلطه نخليه على شيره. ça y est انا نعمل bec d'oiseau. ça y est هذاك باش نحل الكريم هذا. هاني ولات كريم زبده وسكر، ولات كريم. باش نبدا نزيد بالعظمه بالعظمه ونخلط. هذه اخر عظمه باش نكمل لها 6 مغارف تاع ماكله حليب. توا كملت هذايا باش نخلط هذه الفرينه مع الخميره، باش ندخلها بشوي بشوي. voilà هذايا توا كملت. باش ندخل بياض البيض باش نخدمها كي جينواز باش نسايس. نسايس عليها باش تقعد هكا باش تفوج لي تنجم. voilà ديما جنبات هكا وتهز تهز باش نكمل البياض الباقي نمزجو معاها كيف كيف نفس الطريقة. اش قعدلي ال vanille ما حطيتوش، والشوكولا اللي عملته bain-marie هذا 150 غرام chocolat noir، يعني à peu près فيه 55% كاكاو. هذاك عملته bain-marie. باش نعمل بعد ما نكمل الخلطه هذه باش نوزنها ونقسمها على قسمين متساويين قد قد. باش جزء باش نحط فيه ال vanille وجزء باش نحط فيه الشوكولا. وزنتهم طلعوا 396، قسمتهم قد قد. هذا باش نزيد عليه الشوكولا، وهذا باش نحط فيه سكر vanille باش نسايس في الخدمه باش ما تطيحش. واحد يبدا ال goût تاعو vanille à peu près. حطيت 3 ساشيات vanille ولا 3 مغارف كبار مش مليانين على الاخر سكر vanille. هذه الخلطه الاولى حضرت، حاولي ما نطيحلهاش، ديما تواصل بنفس الطريقه. ندور هكا وتهز من فوق للوطة مش ما تطيحليش، تقعد كما هي. خدمة الجينواز هكا. تو مرة أخرى نعمل لكم جينواز، نعمل لكم خبزة جينواز عادية كيفاش نزينوها، نجمو حتى للعيد ميلاد. توا حطيت ال four على 180 درجة باش نحطو 30 دقيقة ونقعد نراقب. نجم تطيب بين 30 40، يعني لما حالة نقعد نراقب وكل واحد وفورو. بعد 30 دقيقة نولي نراقب. باش نبدا مغرفة منا مغرفة منا. باهي توا باش نعكس الابيض، باش نحط فوقه الشوكولاته. تنجم تخليها هكا وبعدها هما يمتزجوا في بعضهم، وتنجم باش تحركها يدخل الابيض. نفس اللي تطلع لي هذه الصورة اللي تطلع الفوق تطلع بيدها اللوط. Voilà هكا تو باش نحطها في ال four تطيب ونرجع لكم.